يا مرحبا بكم قناة اليا ديزاين. فيديو هذا اليوم نتعلم شلون نسوي هذه فوانيس رمضانية من سلسلة ديكورات رمضان الجزء الأول بأسلوب بسيط من إعادة تدوير قناة قديمة. فيلا نشوف سويها شنو نحتاج. بالبداية حنحتاج هذه الدقم، وحنحتاج هذا الأزرار البلاستيك، عندنا هذه القطع البلاستيك كذلك ملونة، وهذه النجوم الملونة اللون الأحمر. أغلبية القطع قديمة متوفرة عندي بالبيت. حنحتاج كذلك مقص، حنحتاج صمغ سيليكون، حنحتاج هذه القنينة القديمة، وحنحتاج كحول لتنظيف القنينة. مثل ما تشوفون هنا أنا شلت اللزقة أو اللاصق. أحيانا لما نشيل اللاصق من البلاستيك يترك أثر، فنقدر نبسطه نغسله أو ننظفه بسهولة من خلال سائل تنظيف الجام أو الكحول كولونيا مثلا. شفتوا شلون نظفت عندي. نبلش نجيب هذه القطع البلاستيك ونقصها بهذا الشكل. انتو حرين هنا تختارون الشي اللي يعجبكم. الحلو بهذا الفيديو أغلبية الشغلات اللي عندي موجودة ما اشتريتها، ما عدا هذه القطع البلاستيك لأنه نحب تضيف في اللون للفانوس من رمضان. انتم مثل ما تشوفون انه أغلبية فوانيس رمضان تكون ملونة. أما باقي الأغراض عندي قديمة، مثل هذا العلبة أو القنينة البلاستيك اللي كانت لكولونيا قديمة، حبيت احتفظ بيها حتى اسوي بيها ديكور رمضان مثل ما تشوفون. بوسط السيليكون نبلش نلزق هذه القطع البلاستيك مثل ما تشوفون تثبتها بهذا الشكل. انتو هنا حسب رغبتكم، حسب ابداعكم وذوقكم، حسب خيالكم شنو يعجبكم تسوونه. إذا كنتم جديد بالقناة لا تنسون تسوون سبسكرايب وتفعلون زر الجرس حتى توصلكم إشعارات أول بأول. لا تنسون اللايك إذا عجبكم الفيديو. كتبوا لي تعليقاتكم شنو الشغلات تحبون تشوفوها حتى نسويها ديكورات رمضان إن شاء الله. نكمل لصق هذا قطع البلاستيك مثل ما تشوفون. بعدين نرجع نثبت باقي زينة الفانوس. ننتبه انه ما نحط صمغ هواية حتى ما ينتشر عندنا وينشف بسرعة كذلك. نكمل نحط نجوم البلاستيك. إذا ما كانت متوفرة عندكم فهذه متوفرة بمحلات مستلزمات الخياطة أو محلات الحرف اليدوية كذلك يبيعونها حسب الدولة اللي انتو بيها. بالنسبة لهذه الجهة من الفانوس أنا حطيت هذه الدقم الحلو بمناسبة شهر رمضان انه نستقبله بتهيئة الزينة حتى تنطي روحانية اكثر وتخلينا نعيش جو رمضان، خصوصا اذا كنا عايشين ببلد غير عربي. بالنسبة لي هنا بتركيا قليل جدا تحس انه باجواء رمضان، فنحب نسوي فشي بالبيت حتى ينطي انطباع بشهر رمضان الكريم. اكتبولي بتعليقات من اي دولة جاي تتابعوني وشنو التحضيرات او شنو الشغلات المشهورة بها بلدكم او شنو الشغلات اللي تحبون تشوفوها او اللي تسوونها بالعادة.
لأن أنا حبيت أضيف فد حركة بالفانوس من جوا. جبنا خيط أبيض حتى ما يبين عنا، ونبلش ننزل النجمة بهذا الشكل من طرفين حتى ما يبين عنا الخيط، حتى ينطي جمالية أكثر. ننتبه كذلك ما نزيد الصمغ حتى ينشف عندي بسرعة كذلك. هذا الصمغ اللي استعمله نفسه اللي يستعملونه بلزق القماش. الحلو بيه انه ما ياخذ وقت بالنشف، تنشيف، وفعال جدا باللصق كذلك. مثل ما تشوفون هذه التعليقات سويتها حتى نحطها بأسفل الفانوس. أنا حبيت أشوفكم 3 أشكال لنفس العلبة، كل واحدة موديلها شكل. وتقدرون تسوون الشي اللي يعجبكم وحسب ذوقكم كذلك. من بعد ما خلصت قصيت حافة الفانوس حتى ينطي شعور انه هذا فانوس حقيقي. قصيته بوسط منشار هنا اسفل القاعدة حتى نقطة دغرة أو صمغ، ونبلش نحط الخيط نثبته بهذا الشكل، ونخليها بمكان ثابت حتى تنشف مثل ما تشوفون. نرجع نحط عليها النجمة حتى تلزمها، ولو انه هاي وزنها خفيف فكذلك ما تأثر عندي. بعد ذلك مكان التعليق نثقبه بهذا الشكل. ننتبه على ايدنا انه ما تأذى، والأهم من هذا كله انه ينشف عندنا الفانوس حتى نقدر نثبته حتى ما تخرب عندنا الشكل. نفوت الخيط بهذا الشكل من الجهتين حتى يصير عندنا مكان نعلق بيه الفانوس. مثل ما تشوفون انا ما احتاجيت ابرة، مجرد انه فوتت الخيط بالثقب وبعدين سويت عقدة بسيطة حتى ما يفلت عندي الخيط. لا تنسون لايك كومنت إذا عجبكم الفيديو، أكيد هذا الشي يسعدني. وبهالشكل هذا فوانيس رمضان صارت جاهزة. يا رب كل عام وانتم بخير، يا رب يبلغنا شهر رمضان ويتقبل منا صالح الأعمال. شكرا لكم.